En fait, j'aimerais parler d'une expérience اللي هي importante في حياتي واللي هي خذت برشا مني وقت وإنرجي وكل شيء. دونك نتصور كو باش تكون اوتيل برشا عباد، خاطر انا وقت اللي كنت في الاتاب هذيك كنت نفركس في اون فيديو ولا في حاجة ولا في ستيبس ولا في دي استوس ou n'importe quel retour d'expérience parce que كنت ضايعة complètement. دونك مانيش نعطيكم دي روسيت ماجيك، باغ كونطخ باش نعطيكم انا الغلات اللي طحت فيهم انا من تجربة شخصية. اول حاجة لا gloutonnerie livresque. شو معناها انك tu te plonges dans la lecture هكاكا dans tous les sens d'une façon vraiment très arbitraire وتنسى اللي انت عندك sujet معين مربوط بيه et donc لازمك تقرا en fonction de ce sujet. Lire c'est bien mais faire une lecture ciblée c'est encore mieux. الغلطة الثانية اللي انا عملتها c'est par rapport au sujet بيدو. Donc j'ai passé une année de ma vie et by the way déposite بعد 3 سنين. Donc j'ai passé la première année de sauter d'un sujet à un autre, d'un sujet à un autre, d'un sujet à un autre. وفي كل مرة كنت ما نلقاش فريمون لو كود كور نتاع نلقى سوجي من بعد يعرضني ان سوجي اخر نقول هذا انا نحبه اكثر، دونك نمشي للسوجي اخر ابري لي ليكتور لي فيش ولا عملتهم الكل في السوجي اللي قبله. Et donc j'ai passé une année de ma vie de sauter d'un sujet à un autre parce que je suis une personne perfectionniste ونحب vraiment نعمل كل شيء و ça marche au feeling بالنسبة لي انا je suis 100%iste وكل شيء. Donc à ne pas faire. اختار un sujet كاين tu te sens bien dans le sujet كاين ça marche كاين قريت كاين c'est bon وعديت étape معينة ما فما حتى utilité انك تبدل le sujet. كاين عندك d'autres sujets qui t'intéressent ما ضاع عليك شيء، راك تنجم تكمل لو ماستر وتعمل دي ارتيكل سيانتيفيك وفي كل ارتيكل تحتاج سوجي ما ضاع عليك شيء وعندك دكتوراه من بعد وعندك 20 حاجة تنجم تعمل فيهم لي سوجي لا ليست نتاعك هذيك دي سوجي اللي انت تحب عليهم الكل. Donc voilà. La troisième faute اللي عملتها انا alors c'était le perfectionnisme. En fait, c'est parmi mes pires défauts, le perfectionnisme. وأي عبد يسمع فيا وهو perfectionniste أنا ننصحه أنه يتخلص من vraiment c'est un défaut mais défaut هذايا le plus tôt possible خاطر مش يعطلك هكا في الماستر باش يعطلك dans toutes les étapes نتاع حياتك. أنا قعدت 3 سنين باش ديبوزيت مون ماستر و pour la simple raison que أنا في كل مرة مانيش 100% satisfaite مازلت نخمم كو نجم نحسن نجم نعمل حاجة ما خير ايتو وكان خليت روحي ديجا انا ديبوزيت بسيف معني عرفت. دونك كان خليت روحي راح حتى بعد 10 سنين كنت نحس لي مانيش ساتيسفيت واللي هو ينجم يكون سوجي ما خير. دونك ديبوزي مش في 6 اشهر فرانشمون اما سي ريشيرش انا عملت اما سي ريشيرش اما سي ريشيرش جامي في 6 اشهر مينيموم عام ونص. بعد عام ونص ديبوزي على روحك بلا فيرسيون اللي انت عاملها لا كوريكسيون ولا لي زاميليوراسيون راهم معناها انت كل ما باش تزيد ماتوريتي في الريشيرش نتاعك كل ما باش تزيد تقولي انا لازمني نصلح ولا باش تزيد تقرا اللي عملته انت باي كريتيك وبرغار واحد اخر. دونك باش تولي ان سيركل فيسيو سون فان فريمون. دونك ابري بعد عام ونص خدمه ريغوروز سيريوز واللي تحب عليه انت ديبوز طون ماستر واللي باش تصلحوا اخر تنجم تصلحوا في الدكتوراه. هذاك علاش عندنا سيكل دكتوراه من بعد، هذاك علاش فما دي زارتيكل سيانتيفيك، هذاك علاش فما ديما دي اتوليي و فازيت الكلهم تنجم تصلح فيهم ولا تعمل فيهم حاجات اخرين avec un meilleur résultat. Voilà. حاجة أخرى éviter la panique. Donc أنا قعدت برشا je panique اللي هي une nouvelle expérience اللي أنا مازلت نحاسة que je ne maîtrise pas assez الحاجات اللي أنا نعمل فيهم، اللي فما présentation اللي فما enjeu جديد اللي فما expérience أنا ما عشتهاش قبل et donc فما حالة متاع panique surtout من الأول. Donc voilà, donc éviter la panique. اللي عملوا مسار الكل ما مش خير منكم، العباد الكل ديبوزيت، العباد الكل عملت، العباد الكل مشيت passer à l'action. Éviter les réflexions, éviter trop de réflexions. أخيب حاجة تنجم تعطيكم في حياتكم في المسار وفي حياتكم en général. Trop de réflexions t'empêche de passer à l'action. Donc généralement العباد اللي تلقى عندهم trop de réflexions تلقاهم ils ne passent pas à l'action كيما أنا.
أو كيما أنا كنت بالأصح. Donc passez à l'action et apprenez de l'expérience en faisant l'expérience. N'essayez pas d'apprendre à l'avance. معناها أنا قاعد هكا dans les réflexions باش هكا je cerne l'enjeu وكل شيء ونقول باش يصير وكل شيء. Non, passez à l'action, lancez-vous dans l'expérience, تعيشوا رواحكم في l'expérience, vous allez apprendre au fur et à mesure de l'expérience. Parmi les phases يتعديت بيهم le blocage surtout par rapport à l'écriture. déjà أول صفحة تكتبها هي أصعب صفحة في حياتك، بعديكا باش يولي le process naturel وباش يمشي normal. donc أصعب صفحة هي أول صفحة، la première page اللي انت تكتبها هذيك أعظم إنجاز في حياتك، باسكو انت باش تكون في فاز كلها ليكتور وقت اللي باش تشد البيسي قدامك وتحب تكتب جملة دونك باش يصيرلك بلوكاج كبير، واي جمله تكتبها ولا اي حاجه تكتبها باش تكون ماكش ساتيسفي بها وباش تقارن روحك تعمل دي كومباريزون بارابور الحاجات اللي انت قريتهم باش تحس لو نيفو اللي انت تكتب بيه اقل من الحاجات اللي انت قريتهم. donc ne faites jamais ça et surtout pas ça. Ne vous comparez pas à personne. surtout في الفوا الغالطة معناها الكومباريزون اللي تخليك اللي تولي هانديكاب، مش لا كومباريزون اللي تخليك تعمل اميليوراسيون. دونك لا كومباريزون هذيك اللي تخليك tu te bloques وتقعد في بلاصتك و سي بون وتسيب عليك البيسي وتمشي ترقد برشا وتقعد تقعد tu évites انك تخمم وتقعد تهرب من الحكايه وتقول سي بون جابوندون وما عادش باش نعمل ميموار وكل شيء. surtout pas ça. ديجا انت باش تكتب بالنيفو اللي انت تنجم تكتب بيه او فور اي مزور باش تقعد تحسن خاطر هو مش في ليله ونهار انت باش تكتب. دونك ماستر مينيموم سي عام ونص. دونك تصور انت في عام ونص تنجم تعمل. دونك انت كان باش تقرا لا بروميير باج اللي انت كتبتها اول نهار ومن بعديك في ديبو باش تقرا لا بروميير باج هذيك كيفاش ولات راهي اون ديفيرونس كبيره على الاخر. دونك سي بون لونسيفو، بداو اكتبوا، بداو خنتبوا، بداو اعملوا et ne paniquez pas, ne vous bloquez pas ou ça viendra naturellement. donc الحاجة الأخرى اللي أنا عملتها زيادة وما تعملوهاش abandonner. أنا ممكن في 3 سنين اللي عديتهم في الماستر متاعي كان نحسب قداش من مرة جي abandonner، قداش من مرة بعثت ميل للي زونكادرون متاعي déjà que je salue، قداش من مرة بعثت دي ميل للي زونكادرون متاعي وقلت لهم سي بون جابوندون I'm out سي بون ما عادش نجم ما عادش عيني ما عادش كذا، ممكن برشا مرات. دونك فوالا اشاك فوا اللي انا نحس روحي نحس لونجو اكبر مني برشا ويجهم عليا برشا ونشوف ديجا لو ريزولتا نتاع لي ميموار دو ماستر اللي هما برشا وراق ومكتوبين فريمون افيك ان فرونسي تري سوتنو تري سوفيستيكي وكلام صعيب ودرا شنيا. دونك نحس روحي اقل برشا من كوني نجم نعمل ميموار اي جابوندون تو سامبلومون ونقعد نقول صايب عليا من العصب هذا الكل ومتنرفيز هذا الكل ومستريس هذا الكل ومن لونغواس اللي انا فيها et j'abandonne. Déjà, c'est un défaut, c'est عندي je suis tout le temps non c'est le mi-chemin ما نكملش. donc معجزة إلهية أني كملت في الماستر متاعي. وديجا زيدا parmi les défauts اللي أنا j'étais habituée à des objectifs court terme. معني je suis court-termiste. par exemple déjà احنا حتى في البروغراماسيون متاعنا كيفاش كانت احنا كنا في نقراو دونك لو سيستيم اكزامان لو سيستيم دي اس لو درا شنوا اي دونك انا كنت مكا العبيد اللي في اخر لحظه كل شيء. دونك جو سوي فريمون كور تيرم ما كم تاع ان بروجي اللي va s'étaler sur 2 ans ولا قداش وفما دي بروغريسيون دي بتيت بروغريسيون ou des unités هكايا وتقسموا à des objectifs et des sous-objectifs وكل شيء. je n'étais pas obligée à faire ceci. donc انا j'étais obligée اني البيك نتاعي تطلع فيسا دونك نعمل ايفور قوي ومن بعد سي بون نرتاح. دونك لو ترافاي فريمون كونتينيو هذاك ما كنتش متعوده بيه. دونك سيتي بارمي الحاجات الصعاب اللي عديتهم في الميموار و سا امباكتي ما بيرسوناليتي وانا كيفاش نخدم وكيفاش نتعامل وكل شيء. وليت اي دوبي وليت نجم نعمل حاجه لون تيرم. donc voilà le conseil اللي نعطيه لكم ما تخموش في الميموار
لو ريزولتا فينال نتاعها اللي هو الكتاب هذاك الكبير اللي فيه برشا كتيبه وفيه برشا فرونسي وفيه برشا ريشيرش وفيه برشا ريفيرونس وفيه برشا نو خذوا لي ايتاب باغ ايتاب معناها انا شنو مطلوب مني في ليتاب هذه ما تعملوش بروجيكسيون لون تيرم اي سورتو ما تعملوش بروجيكسيون نو فو بروجيتي با للقدام انا المطلوب مني توا شنو مطلوب مني باغ اكزومبل نعمل دي ليكتور ونعمل دي فيش اوكي انا توا باش نعمل دي ليكتور ونعمل دي فيش ليتاب اللي من بعدها مطلوب مني كذا l'étape اللي من بعدها مطلوب مني كذا في الاخر tu vas arriver avec le même résultat من غير angoisse من غير هكا البروجيكسيون اللي انت عملتها لون تيرم وخوفتك على الاخر وليت بانيك ولا درا شنيا اي لو ريزولتا ولا ابوندون وليت مشيت وقلت انا مانيش قدها مانيش قد البروجي هذايا وما نجمش نعملو اي جو ني با لي كومبيتونس دونك فوالا نمشيو ايتاب باغ ايتاب ستيب باي ستيب بشويه بشويه حتى لين تلقاو روحكم في الاخر عملتوا اكثر من اللي نتوما تتوقعوا روحكم تعملوا parmi زاد الحاجات اللي عطلتني على الاخر في الميمار نتاعي نتذكر اللي انا جو نو ميتريزي با l'informatique معني tout ce qui est outils informatiques PC وورد ودرا شنو وبيرو ما نعرفش شنيا ودرايف وانregistrement وباوربوينت وكا لي انيماسيون ولي اكتي هذوكم الكل انا جو ميتريزي با دونك انا جيتي فريمون تري كلاسيك نتاع ورقه وستيلو دونك اني نكتب على الوورد واني باغ اكزومبل فما برشا شونجمون انك تعمل باغ اكزومبل هذوكم معناها كالحاجات نتاع لي تيتر ودرا شنو والبوليس والتبديل وهذوكم الكل دونك انا كانت من اكثر الحاجات اللي انا ضعيفه فيهم دونك اللي العباد اللي كيفي ما نتصورش برشا عباد باسكو انا ما نعرفش علاش كنت جو ميتريزي با هكا لوسي انفورماتيك دونك اللي عندهم نفس لو بوين فابل انا جو كونساي دو ترافايي على الاخر على الاخر على الوورد وعلى كيفاش تخدموا على لورغانيزاسيون اللي هي مش بالورقه وستيلو لورغانيزاسيون اللي هي تنجم تكون نوميريك ولا على البي سي وكل شيء pour éviter de perdre beaucoup de temps انا ديجا حتى لاخر دقيقه نتاك الميموار نتاعي فيها لي ديفو نتاع فيها عرفتك الاسباس تلقاه غالط تلقى باغ اكزومبل ساعات كلمه متيشه منها هكا فيها 3 اسباس وانا كنت مغرومه بلي اسباس معناها نكتب كلمه نعمل 2 اسباس نكتب كلمه نعمل 3 اسباس ما نعرفش علاش دونك c'était compliqué من بعديكا au niveau de la correction de tout ça vraiment ترجع تصلح كل شيء وتلقى ساعات تلقى بوليس من هنا حاجه مغادي حاجه ودرا شنو حسيت كنت مخلوذه برشا ولا حتى كانوا كيبعثوا لي كوريكسيون اون كومونتير كنت عرفتك نتاع انا كان عندي قله التركيز في الشكليات دونك انا عندي تركيز على الاخر في التخمين في الريفليكسيون اما عندي قله التركيز الفيزيوال معناها كي نقرا تكست نجم مثلا ماجيسكول متايش ما نراهوش برشا ولا ان اسباس ما نراهوش برشا فهمت جو سوي بيان sur le fond moins sur la forme donc voilà donc la forme elle est importante اي زيد بربي بارابور ا سو بوين لو فون والفورم انا تعلمت مثلا من الميموار هذيا انا كنت جيتي توجور بيان سور لو فون نيفو ريفليكسيون ايدي كيفاش نخمم كيفاش كذا دونك سيتي مون بوين فور j'étais toujours moins bien pour ne pas dire autre chose sur la forme donc la forme كانت عندي زايعه باسكو انا طول طون كنت نكتب لروحي ولا نعمل لروحي دونك لا فورم انا بور موا elle n'est pas importante باسكو انا جو كوني معني الحاجات في مخي واضحه mais انتي لو ميموار l'exercice de la mémoire انتي tu vas présenter الجوري ولا العباد اخرين ولا انتي حتى الكتاب هذيك لو ميموار نتاعك باش يقراوه عباد اخرين مش تقراه انتي ديجا انتي كاتبه ما عندكش علاش باش تقراه دونك la forme elle est importante dans la mesure اللي فما عبد اخر باش يقرا اي دونك انت لازمك توصلوا ليدي اللي انت تحب تقولها في فورم مزيانه في فورم واضحه في دي زيدي واضحين وما تنساوش زاده اي واحد باش يحل الميموار مش باش يقرا من اول ما انت كتبت لو ريميرسيمون لحد ما انت كتبت حتى لي زانيكس نتاعك ولا لي ريفيرونس نتاعك دونك لازم عبد من اي ما يحل من نص من n'importe quelle page au moins يفهم ياخو une idée حتى صغيرة على le travail نتاعك donc la forme elle est très importante surtout في البريزونطاسيون باوربوينت في اللي انت باش تكتبوا avec les tableaux avec les schémas avec اللي انت باش تعملهم الكل donc عرفت que le fond مش هو بركة اللي مهم لا فورم زيادة مهمة
سورتو كي تبدا تعمل في حاجه مش ليك انت مي العباد اخرين باش يفهموهم ولا باش يعملوا لها ايفالواسيون ولا باش يعطيو ان افي ولا اللي هو. دونك فوالا كونسونطري زيد فو سور لا فورم. من اصعب الحاجات زيد انا نتذكر كانت لانفورماسيون ما كانتش موجوده. دونك كيل سانس مثلا انا كنت نشوف في عباد نيفو متاعهم اقل برشا مني mais enfin ils arrivent انهم يديبوزيو leur mémoire ولا leurs travaux de recherche في الوقت المطلوب وكذا ويكتبوا بالكدا alors que انا نعرفهم في الدنيا ما نجموش يركبوا جملتين فرنسي على بعضهم. وانا اللي نورمالمون عندي un bon niveau en français تلقاني مثلا بارابور للي ليكتور اللي نعملهم ولا لي زارتيكل ولا الكتب اللي نقراهم نحس فريمون لو فرونسي اللي يستعملوه il est très sophistiqué واقوى من ما نجم انا جو برودوي والا جو ريديج ولا نكتب. دونك il s'est avéré من بعد اللي فما برشا دي زوتي وبرشا ديزون قصات عربي تنجم تعملهم. باغ اكزومبل انت عطلت على الاخر في لي ريفيرونس نكتبهم مانيوال بدايه وكل شيء alors que فما دي لوجيسيل فما دي ابليكاسيون موبيل ينجموا يعملوا لك دي جينيراتور دو ريفيرونس. باغ اكزومبل في الريترانسكريبسيون دي زونتروتيان انا عملت خاطر كالي دونك تعطلت برشا في الريترانسكريبسيون alors que فما دي ابليكاسيون ينجموا يعملوا لك ريترانسكريبسيون والا على الاقل يساعدوك في لا ريداكسيون. فما بلان d'astuces et de trucs تنجم تعاون بيهم. فما برشا حاجات que malheureusement هو هذا مش بارابور للماستر ولا الريشيرش كا en général في تونس surtout اللي يعرف ثنية ما يقولش عليها اللي يعرف معلومة ما يقولش عليها اللي يعرف حاجة ما يعاونش بها غيره. اون فوا انا وصلت ما يهمنيش انه غير يوصل ولا يتعطل ولا يقف ولا الى بوندون ولا الى وقتها امي شما ولا اللي هو ان سان فو. احنا في فريمون اون كولتور هكا في قلب الانديفيدواليزم وفي قلب ليغوسنتريزم نحنا. دونك فوالا دونك بعد ما كملت انا تعذبت 3 سنين في الميموار من بعدها جي ديكوفير بلان داستوس اللي تنجم يسهلوا لك حياتك ولا يسهلوا لك لو ميموار ولا يسهلوا لك نابورت كيل ترافاي دو ريشيرش. دونك اللي يسمع في الاوديو هذا ولا في الفيديو هذي وهو يخمم اللي لونجو كبير عليه راه ماهوش كبير جمله راه سافا راه tu arriveras ما فما حد شيء compliqué. امشي ستيب باي ستيب ما تعملش دي بروجيكسيون فريمون القدام برشا. امشي بالخطوه فين انتي فما برشا حاجات تنجم تعاونك فما برشا دي ريفيرونس ينجموا يعاونوك فما برشا عباد فما توت اون كوميونيتي تعديت بنفس الحاجات اللي انت تعديت بيهم. لي بلوكاج هذوكم انك تخدم بعد تضرب الشعر على فرد جنب ما تخدمش العباد الكل. j'étais là on a passé par ça و donc voilà ومن بعد tu reprends من بعد تتعب من بعد تتقلق من بعد تقول لي c'est bon j'en ai rien à foutre avec ça و je passe à autre chose ونحب نخدم وانا خدمت ورجعت ومشيت وعملتهم الكل. حسيلو ممكن انا اكثر واحده عملت لي زيغور اللي تنجم تعملوهم الكل ليكا في الميموار. اي سورتو نقولكم جيري فوتر طون وما تربطوش رواحكم بالريزولتا ربطوا رواحكم بوقت. باغ اكزومبل انا مانيش باش نقول مثلا الشابيتر هذايا باش نقعد فيه حتى لين يكون بارفي لازمني نقول الشابيتر هذايا باش نقعد فيه اكس طون اكس يونيتي دو طون وفات الاكس يونيتي دو طون سي بون وفات الخدمه وبعديك باش ترجع جوست من بعد ما تكمل كل شيء ترجع تقرا ولا تحسن ولا en fonction des commentaires اللي باش يعطيوه لك لي ديريكتور de thèse de master de mémoire pardon نتاعك. donc en fonction de ça tu vas faire des corrections وكل. sinon نحكي على الترافاي انديفيدويل نتاعك انت اربط روحك بوقت ما تربطش روحك بريزولتا خاطر la satisfaction surtout pour les personnes perfectionnistes غاية لا تدرك. c'est simple معناها باش تضيع حياتك الكل في البرفكشنيزم باردون وماكش توصل لحد شيء وباش تخطي برشا ريفليكسيون وباش تنسى لاكسيون كومبليتمون ومن بعد باش تعمل بيلان هكا لحياتك باش تلقى روحك خممت برشا في كل شيء ما عملت حد شيء ان فان دو كونت. دونك سولوي اللي هو عنده بروفيل مش كيفك اخيب منك واللي هو ما عندوش لي ريفليكسيون اللي انت عندك وما عندوش الانتيليجنس باغ اكزومبل باردون اللي انت عندك باش تلقاه وصل وعمل برشا حاجات وانت جوست قعدت
في لي ريفليكسيون وقعدت تخمم وتريزوني وتعمل وفهمت tu cernes الفازات وكل شيء. donc évitez tout ça. alors bon courage à vous tous, bonne chance للناس الكل. ou si vous avez des questions n'hésitez pas à me mettre en commentaire. وانا تنحط نحاول لكم في لا ديسكريبسيون هذيك نحط لكم دي بتي زوتي معناها اللي ينجموا يعاونوكم ولا حاجات. ميرسي بوكو. فوالا دونك زيد اللي حب حاجات واحد حاجات ميثودولوجيك اين عمل جيستيون دونك اين مانجمنت دونك زيد نيزيت با à me mettre en commentaire un petit commentaire هكايا تنبعث له يحط لي الميل نتاعو زيد تنبعث له عندي des références méthodologiques. Merci, bon courage à vous tous.